السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ميدو من قناة كرتون موجز. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا بجد. واخيرا نزلت الاخبار الجديدة عن بن 10. نزلت حاجات جديدة عن السلسلة الجديدة وعن ايه اللي هيحصل في بن 10، لكن كل اتكلم عنها لكن بطريقته الخاصة. لكن انا بقى هقول لكم الاخبار الكاملة والحصرية عن الموضوع اللي نزل. بس قبل ما تبدأ متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل جرس التنبيهات تخلي الكل وتابعوا الفيديو. نزلت فيديو من 5 شهور بيتكلم عن اخبار بن 10 الجديده وعن اخبار السلسله الجديده، وقلت فيه معظم الحاجات اللي هتحصل في عالم بن 10. وتقريبا من يومين نزل الخبر بكل شيء عن بن 10. اول شيء نزل خبر عن صدور سلسله كوميكس جديده لبن 10 رغم انتهاء بن 10 من 2014 وبن 10 ريبوت 2021، الا ان دي اول مره يصدر كوميكس بن 10 جديده. صح، بن 10 عنده كوميكس كتير لكن دي كوميكس جديده. وبصوا بقى، انا هقول لكم السبب في كل ده. اول حاجه زي ما قلت لكم ان كارتون نتورك راحت لشركه ورنر بروس، بقوا شركتين حاجه واحده، او ان شركه ورنر بروس اشترتها. دلوقتي بن 10 تحت قيادة شركة ورنر بروس. ورنر بروس لو اللي متابع هيعرف انها بتنتج عالم سينمائي جديد لعالم دي سي. طب كل ده اللي علاقته ببن 10؟ كمل وانت تعرف. شركة ورنر بروس متفوقة في إنتاج الكوميكس العالم دي سي، باتمان، سوبرمان، وندر وومن، كل الشخصيات ديت من إنتاج شركة ورنر بروس اللي هي ملكة لشركة دي سي. ومعنى ظهور الكوميكس الجديدة لبن 10 فالكوميكس هتكون مشابهة تماما لكوميكس عالم دي سي. الكوميكس هتبقى عبارة عن قتالات وحاجات رهيبة وقصص أول مرة تشوفها عن بن 10. حرفيا مش هتبقى قصص مكررة أبدا، تبقى قصص جديدة، وأنا أتوقع ده لأن الكوميكس بتاعهم رهيبة بصراحة. الفكرة بس في عالم دي سي إن هما بعد ما بيبنوا كون كبير ويعملوا قصة كبيرة وحلوة، في نهاية القصة لازم يكون ده بينتهي. واللي متابع دي سي هيعرف ده ويشوف ان كل الاكوان اللي هي بتبنيها لازم تيجي في نهاية القصة وتنهي الكون ده بالظبط. وده اللي هيحصل مع بن 10. بن 10 دلوقتي تبع شركة ورنر بروس زي ما قلت لكم. المهم ان زي ما قلت قبل كده وهفضل اقول ان شركة ورنر بروس عايزة تضم بن 10 لعالم دي سي. ايوه، بن 10 هينضم لعالم دي سي قريب، هيبقى تبع باتمان وسوبرمان، مش بعيد نشوفهم في فيلم قريب جدا. وزي ما قلت لكم سبب تأخر السلسلة ان هو فعلا بيتم انتاج فيلم لايف اكشن لبن 10، لكن الفكره مفيش وقت محدد ليه، لان الفكره ان دي سي بتبني عالم سينمائي جديد من الصفر حرفيا، وهتبدا بفيلم سوبرمان لو اللي متابع. المهم دخول بن 10 لعالم دي سي هيرفع من شركه دي سي جدا، وده اللي شركه ورنر بروس عايزاه. وبالاضافه ان هو هيرفع برضه بن 10، لان في الاغلب ما عادوش مركزين على الكرتون قوي. ليه؟ لان معظم اللي اتفرج على كرتون بن 10 دلوقتي كبروا وبقوا عايزين يشوفوه في فيلم لايف اكشن زي باتمان وسوبرمان. ونوعا ما دي سي متاخره شويه في الحته دي عن مارفل، لكن خلينا ننتظر. اعتقد ان شركه ورنر بروس دلوقتي هتعمل عظمه، وفي حاجه سريه جدا بتحصل بخصوص بن 10 وعالم دي سي، لكن انا متاكد ان بن 10 هينضم قريب لعالم دي سي. مش بعيد تلاقيه يظهر بعد سنه ولا سنتين في فيلم الافلام باتمان وسوبرمان او جاست ليج لما يصاروا كلهم مع بعض، وتلاقي فيلم خاص لبن 10 يتكلم عن القصه بتاعته كلها في فيلم واقعي. وده قريب جدا هيحصل، وما بقى ان حصل ان في كوميكس لبن 10 فده محبذ جدا انه يحصل. المهم نرجع شويه على الكوميكس بتاعت بن 10. زي ما قلت لكم هتتبنى كون جديد لبن 10، لكن ده فيه ميزه وفيه عيب. الميزه ان انت هتقرا الكوميكس وهتعرف انك تستمتع بيها لان قصص دي سي جميله في الكوميكس جدا، لكن سيء في شيء ان سلسله بن 10 الجديده هتتاخر. اجل هتتاخر ليه؟ لان زي ما قلت لكم طالما ورنر بروس عملت كوميكس لبن 10 يبقى تستنى الكوميكس دي على الاقل لما تمشي شويه في القصه عشان تقتبس منها الكرتون. ايوه، وده اللي هيحصل فعلا. بن 10 هيتاخر شويه، يعني زي انا كنت قلت لكم ان هو ممكن ينزل في 2025، لا انا ممكن اقول لكم دلوقتي ان هو غالبا ممكن ينزل في 2026 و2027. ده ان هم مشوا على الكوميكس، او ان هم ممكن يبداوا في الكرتون وينزلوه في سنه 26 زي ما قالوا قبل كده زي ما كنا متوقعين. بس انا مش محبذ للخبر ده، بس كل شيء وارد، مش شرط ان هو ينزل في 27، يعني مفيش خبر رسمي ان هو يتاخر. لكن بما ان هم نزلوا الكوميكس فالكوميكس دي نوعا ما بتاخر من القصه. زي بالظبط اللي متابع دي سي هيعرف ان نيو 52 اللي كانت بتنزل من 2012 نزلت بعد انتهاء القصه، فلازم قصه الكوميكس تنتهي.
لكن نزول القصه لبنتين ده شيء كويس جدا. هتقولي ليه؟ هقول لك ان مبيعات الكرتون مش بتعتمد بس على الحلقات ولا الافلام، لا، في حاجات كتير تانية بتساعد على انتشار الكرتون ويجني الاموال منه، زي الملصقات والكوميكس والالعاب والملابس وكل حاجه ليها علاقه بالكرتون. اي مبيعات تيجي من ورا الكرتون ده مكسب للشركه. فمعنى ان هم انتاج كوميكس يعني هم ما زالوا هيكملوا في بنتين. زي ما قلت لكم بنتين من اكتر الكرتونات الناجحه في الالفيه الجديده، فما ينفعش يقف، بيجني اموال من لا شيء حرفيا. حتى ريبوت، حتى بنتين ريبوت اللي كان من اسوأ اجزاء بنتين جاب ارباح كتير على فكره، مشاهداته على اليوتيوب خرافيه. فالمهم انتاج الكوميكس هيرضي كل الاطراف، هيرضي الاطفال والكبار، لان الكوميكس هتبقى غالبيتها مش للاطفال بس ومش للكبار بس. الكوميكس هتبقى متنوعه، قصص جديده، مش هيظهر فيها فضائيين جداد، لكن هتظهر فيها قصص جديده وممكن اشرار جداد، وطريقه سرد بنتين هتبقى مختلفه عن كارتون نتورك. انسالي بقى بنتين بتاع مان اوف اكشن وبتاع كارتون نتورك، وتعال نشوف بنتين بسلسلته الجديده والكوميكس بتاعه الجديد تحت اشراف ورنر بروس، هيبقى مختلف تماما عن كارتون نتورك. انا من دلوقتي اقدر اقول لك ان انت هتشوف حاجه جديده خالص ما شفتهاش لبنتين. ايوه، يعني انت هتعتبر انك تتفرج على كرتون جديد. وخلي بالك دي سي بتهتم جدا بحكايه الكواكب والاكوان والابعاد، وده معناه ايه؟ ده معناه ان في القصص الكوميكس هتشوف الابعاد التانية لبنتين زي ماد بن والبيدو وكل الابعاد بتاعت بنتين، وممكن يركزوا على بنتين 10,000 لان دانكر رورو قال ان هو مش مستبعد ان هو يتعمل له سلسله خاصه بيه. فاستعد للكوميكس ديت بشده، هتتبسط منها جدا. هتسالوني ايه اللي يخليك متاكد ان بنتين الجديد هيبقى بالعظمه دي؟ هقول لك لان دي سي لما تحب تعمل كون لشخصياتها زي سوبرمان وباتمان بتبنيه بشكل كويس جدا. ولو مش متاكد شوف فيديوهات قناتي شرح شخصيه دارك سايد وشرح شخصيه بلو بيتل، ودي بس كانت بعض واحد من الشخصيات ديت، في ابعاد تانية للشخصيه. ونسيت صح، شرح شخصيه شازام برضو. شوف الفرق ما بين شازام في الماضي وشازام في الحاضر، شوف الفرق. دي سي بتعرف تبني الاكوان كويس جدا، لكن زي ما قلت لكم مشكلتها في انتهاء من الكون، واحنا مش هنفكر في النهايه من دلوقتي. احنا يهمنا نشوف على الاقل اول حلقه او اول مجلد من الكوميكس اللي نازل. انا عن نفسي متحمس جدا ليه، لان الكوميكس ديت هتبقى بمثابه انطلاقه جديده لبنتين، وغالبا لو الكوميكس دي نجحت اكاد اجزم ان هم هينزلوا اكثر من اجزاء جديده والكوميكس هتبقى ممتده. وكمان الفيلم الواقعي لبنتين قريب جدا هيتم الاعلان عنه على فكره من 2021، وبدا الفانز ينزلوا افلام من صناعهم لبنتين لايف اكشن، فمش مستبعد خالص ان هو يحصل. وخصوصا دلوقتي مع عالم دي سي السينمائي ابتدى من الصفر. للي متابع يعني نبتدي من الصفر، يبقى مش مشكله نضيف معهم شخصيه بنتين، نعمل له فيلم واقعي يشرح قصته وهوب نضيفه في جاستس ليج عادي جدا. قريب جدا هتلاقي ممكن بنتين ينسخ الحمد لله لسوبرمان ويقدر يتحول لسوبرمان عادي جدا. مش مستبعد على دي سي بتعمل افكار جنونيه حرفيا، انا عن نفسي بتعجبني جدا. وبصراحة حركة ذكية جدا ان هم يبدأوا في الكوميكس، لان الكوميكس من اكتر الحاجات اللي بتجيب مبيعات للشخصيات سواء ابطال الخارقين او اي كرتون عامة. فالكوميكس ديت هتبقى بمثابة انطلاقة قوية لبنتين، وبعدها هتلاقي العاب وحاجات كتير جدا هتنزل لبنتين لحد ما هنسمع خبر قريب جدا. مش هيبقى في 2024 بس، ممكن السنة الجاية تسمع خبر عن فيلم واقعي او سلسلة جديدة عن بنتين. طيب مفيش موعد رسمي للسلسلة الجديدة لسه، بس بما ان ابتدوا ان هم يشتغلوا في الكوميكس فانا برضه اقول لكم ان هم يبتدوا يشتغلوا في السلسلة، بس لسه مش هيعلنوا عنها غير لما يكونوا متأكدين، لان دي سي ما بتتأخرش في المواعيد. لما بتقول حاجة بتعملها. قالت انها تنهي عالم زاك سنايدر وفعلا نهيته، وانا بقول لكم طالما نزلت كوميكس يبقى استعدوا لحاجة جديدة لبنتين. وبس كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. انا حبيت اشرح لكم كل حاجه عن الكوميكس الجديده لبنتين والاخبار الجديده لبنتين، وكنت مستعجل ان انا انزلها في اقرب وقت لان طلبتوا مني الفيديو ده، فحبيت ان انا انزل لكم باقصى سرعه. استعدوا ان شاء الله الفيديوهات الجديده للقناه سواء عن بنتين، كيف طلبت منك، اي كرتون، عالم دي سي ومارفل، اي حاجه اطلبوا مني في التعليقات، بكتب كل افكاركم وبحاول انفذها. وبس تنساش بقى تعمل لايك وتشترك في القناه، تفعل الجرس تبقى تخلي الكل، وشوف الفيديوهات اللي فاتت هتعجبك جدا. وسلام.